ويا فارحة إدريس عليه السلام إلى السماء يوم سرا ويا مُسَكِّنَ سفينة نوح على الجود يوم سرا ويا منجي إبراهيم من نار نمود نمرود يوم سرا ويا كاسف لوري أيوب يوم سرا ويا فارج النون يونس يوم سرا ويا غافر الذنب داود يوم سرا ويا سامي الدأب موسى وهارون يوم سرا ويا زائد الخلر في يومه يوم سرا ويا رافع عيسى ابن مريم إلى السماء يوم سرا وناصر محمد صلى الله عليه وسلم يوم سرا ويا خالق الجنة والنار يوم سرا ويا خالق جبريل وميكائيل وإسرافيل يوم سرا ويا خالق الأرش والكرسي واللوح والقلم يوم سرا ويا خالق الشمس والقمر والنجوم يوم سرا ويا خالق السماء السبع والأرضين السبع يوم سرا يكلنا الحاجات يا غالي الحاجات وادفعنا السيئات والبليات يا دافئ السيئات والبليات وسلمنا من آفات الدنيا وفتنتها وبلائها ووبائها ومصيبتها واسحامها واسقامها وآلامها وسداتها وفقرها ومن آفات الآخرة وآدابها وأهوالها بحرمة سيد السقلين ورسول الكونين محمد المصطفى خاتم النبيين نبيين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين وبرحمة سيد سيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين اللهم